فاش تنبغيو نديرو التخطيط تاع التعلمات، يعني فاش تنبغيو نديرو واحد السيناريو اللي التخطيط شنو هو؟ التخطيط راه ببساطه هذيك الجدد اللي تتصايبوا شنو هي؟ راه هي سيناريو وخطه اللي من خلالها الاستاذ تيدرس الماده. يعني قبل لا تدخل انت للقسم تدير واحد الخطه بحال داكشي ديال الكره 4-4-2-1، كل استاذ تيدير الخطه باش انه تيدرس التلاميذ ديالو، معنى ان هذيك الخطه هي سيناريو تيطبق وتتاجرا في القسم. ولكن راه ما يمكنش اننا نجيو ونبداو تنديروا التخطيط، لا، راه الا مشيتي مباشره وبديتي بالتخطيط غادي يبدا يتخربق، ولا ربما هذا هو المشكل اللي تطيحوا فيه. تتمشيو وتيبان لكم شي تيطلبوا منكم انكم ديروا شي وضعيه شي نشاط وتتمشيو تبداو تتصايبوا، لا ما عمرك غادي تصايب. خاصك 7 سنين. خص ضروري انك تعرف اشنا هي المرجعيات المعتمده لتخطيط الدرس الاجتماعي، معنى خص تكون عندك الباك جراوند، خص تكون عندك الخلفيه. هاد المرجعيات هي الاتي: كاين عندنا المرجعيات التشريعيه اللي غادي نديروها اليوم. الا بغيتي تخطط للدرس لابد انه تكون متمكن من المرجعيات التشريعيه. ثم واللي هو اساسي بزاف وغنديروه غدا هو المرجعيه الابيستيمولوجيه والديداكتيكيه. ما يخلعكمش هذا المفهوم ديال الابيستيمولوجيا، مساله بسيطه غادي نتفهموه غدا ان شاء الله في 5 دقائق الاولى. الا بغيت نخطط للدرس لابد انني خصني نكون متمكن عارف شنو هي المرجعيات التشريعيه حنا نديروها اليوم، ونكون عارف ايضا شنو هي المرجعيه الابيستيمولوجيه، الخلفيه الابيستيمولوجيه والديداكتيكيه المعتمده في تخطيط الدرس الاجتماعيات. فاش تندير التاريخ لابد خص تكون عندي مرجعيه شي تنخطط غير هكاك. اذا نبقاو اليوم غادي نخصوه فقط المرجعيات التشريعيه، يعني كاين مجموعه من القوانين اللي تتنظم العمل تاعي انا استاذ تنخطط، خصني نعرفها، خصني نضبطها. هاد المرجعيات كاين 3 هي اللي تتحدد العمل تاعي. كاين عندنا الميثاق الوطني للتربيه والتكوين، ورسلت لكم العده شفتوها. كاين الوثيقه الاطار للتوجهات والاختيارات العامه المعتمده في مراجعات منظومه التربيه والتكوين. وكاين عندنا التوجيهات التربويه، والتوجيهات التربويه كاين فيها 3 جوج. كاين التوجيهات التربويه الخاصه بمواد الاجتماعيات هذه ديال الاعدادي، وكاين التوجيهات التربويه والبرامج الخاصه بمادتي التاريخ والجغرافيا في الثانوي. اذا هذا الشيء اللي غادي نديرو اليوم باش نعرفوا شنو هي الخلفيه اللي خصنا نعتمدوها باش نخططوا للدرس. اليوم غنديروا الخلفيه التشريعيه ولا القانونيه، وغدا الخلفيه الابيستيمولوجيه والديداكتيكيه. اذا غادي نبدا نتبعوا معايا هذا الغرض بشويه، ومن بعد غادي نفتحوا نقاش. غنفتحوا 3 نتاع المناسبات للنقاش. المناسبه الاولى فاش غادي ندير لكم عرض على الميثاق الوطني، المناسبه الثانيه على الوثيقه الاطار، والمناسبه الثالثه على التوجيهات التربويه. اذا كيف ما قلت لكم ان باش نخططوا لابد من هذه المرجعيات. كاين عندنا الميثاق الوطني للتربيه والتكوين، هو هذا سميتو الميثاق الوطني للتربيه والتكوين. هذا الميثاق الوطني للتربيه والتكوين فيه بزاف د الحوايج، ولكن بالنسبه لكم انتم ماشي كلشي مهم بالنسبه لكم. كاين بعض الامور فقط اللي تتهمنا الى غادي نشوف معكم الان، لان الخطا اللي تيديروه البعض اش تيديروا تيمشيو لهذا الميثاق الوطني للتربيه والتكوين وتيبداو يديروا له ينزلوه في خططات وتيحفظوه الى غير ذلك. في حالات ما تيتفهمش هذا الشيء، تناخذوا منه داك الشيء اللي تيهمني انا في الممارسه. اللي ما تيهمنيش في الممارسه اش غادي نمشي له. اذا نعطيكم تيهمكم في الممارسه بخصوص هذا الميثاق الوطني للتربيه. اذا هذا الميثاق الوطني للتربيه والتكوين نعطيكم واحد بطاقه تعريفيه، وهذه البطاقه التعريفيه هي مستخرجه من الميثاق الوطني للتربيه والتكوين. قريت الميثاق الوطني للتربيه والتكوين، نعطيكم واحد البطاقه باش تعرفوا انتم شنو هو هذا الميثاق الوطني للتربيه. لاحظوا معايا ان الملك الحسن الثاني الله يرحمه كان عين واحد اللجنه ملكيه. لاحظوا لجنه ملكيه، هذه اللجنه الملكيه فيها جميع الهيئات والفعاليات نتاع المغرب، وكلفها انها توضع واحد مشروع نتاع ميثاق وطني للتربيه والتكوين. لان قبل ما كانش هذا الشيء، حتى 1999 عاد الحسن الثاني الله يرحمه
جماعه بحال الخبراء الهيئات فعاليات وقال لهم شوف غادي نديروا ليا واحد المشروع ديال واحد الميثاق ديال واحد لاشارت وطني للتربيه والتكوين، لان هذا التربيه والتكوين هو قطاع هام واساسي، هو اللي تيبني لنا المجتمع، هو اللي تيقوم عليه كل شيء. لذلك ما خصناش نبقاو غاديين هكا، خصنا واحد الميثاق اللي جميع مكونات الشعب المغربي خصها تكون متفقه عليه وكلها خصها تنفذ. الميثاق بحال بغينا نقولوا هو الدستور في التعليم، يعني عندنا الدستور اللي تتعرفوا، وفي التعليم عندنا دستور اخر اللي هو الميثاق الوطني للتربيه والتكوين، هو كل شيء. هذه اللجنه الملكيه كملت العمل نتاعها، ولكن بعد وفاه الحسن الثاني الله يرحمه. من بعد الملك محمد السادس سيطلع على العمل نتاع اللجنه اللي اشتغلت في عهد الحسن الثاني. واش غادي يلقى؟ غادي يلقى ان هذا المشروع اللي قدموه ليه نتاع الميثاق الوطني للتربيه والتكوين واش يعبر عما يبتغيه ويبتغيه المغاربه من تعليم مندمج مع محيطه ومنفتح على العصر، ولا يتنكر المقدسات الدينيه والمقومات الحضاريه وايضا الهويه المغربيه بشتى طرفها. من بعد في نفس السنه سيحال هذا المشروع الميثاق الوطني للتربيه والتكوين على البرلمان لوضع مشاريع القوانين التي توفر له امكانيه التنفيذ. حنا تنعرفوا فاش تيكون عندنا مشروع قانون خصو ضروري انه يتصادق عليه في البرلمان، لان لما تصادقش عليه في البرلمان، لان كيف تعرفوا البرلمان تيكونوا فيه نواب الامه، الناس اللي تيمثلوا الامه خصو يصادقوا عليه، وإلا صادقوا عليه معناه ان الامه صادقت عليه. اذا تتصادق عليه البرلمان، ومن بعد تصدر قوانين لكي تطبقه وتنفذه. سيشرع في تنفيذ الميثاق الوطني للتربيه والتكوين ابتداء من عام 2000. 2000 المغرب واحد جديد في ميدان التربيه والتكوين، غادي يصبح عندنا واحد لاشارت، غادي يصبح عندنا واحد الميثاق، غادي يصبح عندنا دستور، غادي يصبح عندنا قانون تينظم العمل نتاعنا باعتبارنا حنا اساتذه، والعمل نتاع ايضا المتدخلين والمهتمين في ميدان التربيه والتكوين. غادي يصبح عندنا الدستور ها هو تيوجه كلشي. معنى اي عمل تنديرو انا باعتباري استاذ او اي متدخل في ميدان التربيه والتكوين لابد انه خصو يكون متوافق مع الميثاق الوطني للتربيه والتكوين، يعني خصو يكون غادي مع الدستور ما خارجش عليه. اذا غادي نشوف في ماذا سيفيدنا هذا الميثاق الوطني للتربيه والتكوين باعتبارنا اساتذه، او كيف سيوجهنا. هذا الميثاق الوطني للتربيه والتكوين سيعطينا مرتكزات ثابته. تيقول لك نظام التربيه والتكوين كاين فيه مرتكزات ثابته وكاين عنده غايات، وهذه المرتكزات الثابته والغايات انت الاستاذ نتاع الاجتماعيات فاش تبغي تخطط للدرس لابد خصك تحطها في الدين ديالك، تعمل على عدم الخروج عنها. يعني ان بحال الدوله تترسم لك واحد الاطار، هذا الاطار هذا الملعب تتلعب فيه كيما بغيتي، ولكن ما تخرجش على الملعب. اذا نشوف شنو هو المرتكزات الثابته وشنو هي الاهداف والغايات نتاع نظام التربيه والتكوين. وهذا الشيء اللي كاين هنا راه خديتو من الميثاق الوطني للتربيه والتكوين. هذه المرتكزات الثابته كاينه هنا الميثاق الوطني للتربيه والتكوين. ولا مشيتو انا غادي نجيبها لكم من هنا، هي لاحظتوا هي المرتكزات الثابته من الميثاق الوطني للتربيه والتكوين. شنو هي المرتكزات؟ عندنا مبادئ العقيده الاسلاميه وقيمها الراميه لتكوين المواطن المتصف بالاستقامه والصلاح المتسم بالاعتدال والتسامح الشغوف بطلب العلم والمعرفه في ارحب افاقهما، المتوقد للاطلاع والابداع والمطبوع بروح المبادره الايجابيه والانتاج النافع. هنا تيقول لك ان هذا التعليم ديالنا خاصو لابد انه يحافظ وياخذ بعين الاعتبار مبادئ العقيده الاسلاميه، وانه خصنا نكونوا واحد المواطن متصف بالاستقامه والصلاح والاعتدال. علاش تلقاو دابا المغاربه النظام التعليمي نتاعنا تينتج واحد المواطن اللي هو معتز بعقيده بالاستقامه والصلاح وبالاعتدال والتسامح والوسطيه. وهذا الشيء اللي لاحظتوا تلقاوه في الشعب المغربي، ما تلقاوش في شعوب اخرى. فاش تجيو تشوفوا الشعب المغربي تلقاو هذا الشيء كاين فيه. الا قارنت المغرب بالجزائر ولا بشي دول جاره تلقى الفرق، تلقى الناس معصبين.
متطرفين في التدين ديالهم، في الاخلاق ديالهم شي شكل. لكن فاش تجي المغرب لا، تلقى انسان متدين، وتلقى ايضا عنده التسامح تيتميزوا بها المغاربه، وكاين الاعتدال وعند الوسطيه الى غير ذلك. علاش؟ لان النظام التربيه والتكوين تاعنا من الثوابت او من المرتكزات الثابته عندنا في نظام التربيه والتكوين هو هذه المسائل، هو العقيده الاسلاميه والوسطيه والاعتدال والى غير ذلك. معناه انك انت استاذ فاش تكون تتخطط هذا الشيء هو اللي تيحكمك. ما يمكنش تجيب لي انت واحد النص وتتلقنوا التلاميذ اللي تيتعارض مع هادشي. ما يمكنش تجيب لي نص يدعو الى الكراهيه. ما يمكنش تجيب نص يغيب او ينقص من قيمه العقيده الاسلاميه. من هذا مرتكز ثابت. معنى انت فاش تبغي تشتغل في هذا السياق، في هذا الاطار. اذا الا كنا حنا اليوم تنعموا بالاستقرار وبداك التدين تاعنا اللي فيه التسامح، وهذا راه فعل واحد العمل، واحد المجهود اللي هو دارته الدوله واتفق عليه المجتمع كله في اطار هذا الميثاق الوطني للتربيه والتعليم. يعني شيء باش يبان لكم انه راه هذوك الناس اللي راه تيشتغلوا راه ما كاينش لا، راه ما كاينش لا. كاين عندنا الثوابت والمقدسات التي يجليها الايمان بالله وحب الوطن. الايمان بالله وحب الوطن، التمسك بالملكيه الدستوريه باعتباره نظام سياسي ارتضاه المغاربه واعتمدوه قرون هذه، والمغاربه غاديين بالملكيه، وصبحت عندنا ملكيه دستوريه، اي ان الملك بطبيعه الحال يحكم ويعتمد في حكمه على الدستور. عليها يربى المواطنون متشبعين بالرغبة في المشاركة الإيجابية في الشأن العام والخاص، وهم واعون أتم الوعي بواجباتهم وحقوقهم، متمكنون من التواصل باللغة العربية لغة البلاد الرسمية تعبيرا وكتابة، متفتحون على اللغات الأكثر انتشارا في العالم. وهذا الشيء تلاحظوا المغاربة تيقراو اللغة نتاعهم الأم، وأيضا الآن راح بدينا في اللغة الأم أيضا اللي هي رسميا، اللي هي اللغه الامازيغيه لان حتى هي ترسمت ولان حتى هي لغه البلاد. وايضا حنا منفتحين ايضا على اللغات الاخرى، الاسبانيه، الفرنسيه، الانجليزيه الى غير ذلك. يعني اللغات المتداوله في العالم، الاكثر انتشارا في العالم. ماشي ديال اللغه الفرنسيه لانه باعتبارات، لا، هنا الميثاق الوطني محدد على اللغات الاكثر انتشارا في العالم. هنا معناه اننا حنا عندنا اللغه انفتح عليها وأتعلمها بشكل وظيفي لأنها ستخدم لي شيئا ما. متشبعون بروح الحوار وقبول الاختلاف. لاحظوا هادشي راه زوين، معنى أنه أنا تنخطط هذا الشخص يكون حاضر عندي في التخطيط وعندي في القسم. روح الحوار مع التلاميذ ديالو وربيهم على الحوار وقبول الاختلاف. يعني انني ما تنفرضش عليهم معرفه جاهزه، تنجي ونعطي للتلميذ لا ولا لا تاخذ هذه، لا، هناك تقبل الاختلاف وروح الحوار. هذا الشيء خصو يكون في الممارسه في القسم مع التلاميذ، وتبني الممارسه الديمقراطيه في ظل دوله الحق والقانون. ايضا من المرتكزات الثابته التراث الحضاري والثقافي للبلاد بتنوع روافده الجهويه المتفاعله والمتكامله. خاصك في الدرس ديالك تبرز هذا البعد هذا، اننا في هذا البلد راه التراث الثقافي تاعنا راه فيه تنوع نتاع الروافد. راه كاين العرب، راه كاين الامازيغ، راه كاين الاندلسيين، راه كاين الافارقه، راه كاين اليهود. كلنا تنعيشوا في اطار هذا البلد، في اطار واحد المجتمع. انا والتلاميذ ديالي في القسم تتعرفوا ان الماده نتاع التاريخ هي ماده حامله للقيم وفيها هذا الشيء. انا فاش تندير الدرس ديالي خصني نكون محكوم بهذا الشيء، خصني مع تلاميذي تنبين دائما ان المجتمع نتاعنا هو مجتمع راه فيه التنوع، راه فيه التنوع، راه روافده متعدده، راه ما كاينش افضليه نتاع عنصر او رافد على رافد اخر. لا، نحن مغاربه نشترك في مجموعه من الامور، وبذلك هذا البعد هذا خصو يكون حاضر في الممارسه ديالك باعتبارك استاذ، ويستهدف حفظ هذا التراث وتجديده وضمان الإشعاع المتواصل به لما يحمله من قيم خلقية وثقافية. التوفيق الإيجابي بين الوفاء للأصالة والتطلع دائما للمعاصرة، وهذه زوينة. هذه تنحافظ على أصالتي ولكن في نفس الوقت أنني تنطلع للمعاصرة.
وجعل المجتمع المغربي يتفاعل مع مقومات هويته في انسجام وتكامل وفي تفتح على معطيات الحضاره الانسانيه العصريه وما فيها من اليات وانظمه تكرس حقوق الانسان وتدعم كرامته. يعني احنا راح مفتحين لحقوق الانسان. كاين عندنا الخصوصيه المغربيه ولكن ايضا نحن نعيش في عالم ونحن جزء من هذا العالم، نؤثر ونتاثر، لذلك نعتمد تلك القيم الكونيه. الا لاحظتوا هذا الشيء راه تكتب في 1999 بدا تيطبق في 2000، حنا دابا في 2021 يعني 21 عام وراه بدينا تنشوفوا الثمار ديالو. اذا هذه هي المرتكزات الثابته اللي تيسعى هذا الميثاق الوطني للتربيه والتكوين الى سميتو. لذلك فالاستاذ هو يمارس القسم، ضروري انه خصو يكون واعي بهذه المسائل هذه، خصو يوضعها بعين الاعتبار. ما انا فاش تنبغي نخطط الدروس ديالي تنبغي نتعامل مع الكلام تاعي في اطار تدبير التعلمات، ضروري هذه المسائل خصها تكون حاضره. ما يمكنش استاذ يمارس في القسم وهو لا يعي هذه الامور، هو لا يعرف هذه الموجهات التي توجهه. اذا هذه المسائل اساسيه، الله يرضي عليكم بغيكم انكم تضبطوها وما تمشيوش ليا الميثاق الوطني وبداو تقراو فيه غير هكاك. راه الميثاق راه كاين اللي تيجي وتيبدا تيقرا من الصفحه الاولى حتى الاخرى وتيدير له الخطاطات وقيامه وتيحفظ ويسهر الليالي، تيضيع في وقته. لا، انا خصني نشوف ما الذي يفيدني في الممارسه من هذا الميثاق الوطني للتربيه والتكوين. اعيد الخص ببساطه، هذا الميثاق الوطني للتربيه والتكوين هو بمثابه وثيقه دستور ملزم لجميع المغاربه والتي يوجه السياسه التعليميه في المغرب. ودستورنا فيه مرتكزات ثابته استاذ ينبغي ان ياخذها بعين الاعتبار وهو يمارس داخل القسم. هذه المرتكزات الثابته هي اللي تكلمنا عليها. الان غادي نمشي لكم الغايات. شنو هي الغايات الكبرى من التعليم في المغرب؟ ايضا هذه الغايات كاينه في الميثاق الوطني للتربيه والتكوين، محددها بدقه. وايضا كان واحد الخطاب نتاع جلاله الملك ايضا حتى هو تيحدد لنا هذه الغايات غادي نكتشفوها جميع. من هذه الغايات جعل المتعلم في قلب الاهتمام والتفكير والفعل خلال العمليه التربويه التكوينيه. لاحظوا الله يرضي عليكم، المتعلم خصو يكون في قلب الاهتمام تاع التفكير والفعل. معناه ما خصوش يكون متلقي سلبي، معناه انني في القسم ما خصنيش ندير التلقين، لا خصني نخدم بالبنائيه. معناه انني خصني نفعل الديداكتيك. كيفاش نفعل الديداكتيك؟ معناه انني خصني ناخذ المعرفه ونشتغل عليها ونحضرها في اطار وضعيات ونخططها مزيان ونعطيها للمتعلم ونحدد له لاطاش اللي غادي يدير ونخليه هو اللي تيبني التعلمات نتاعو. هادشي هو يجعل المتعلم في قلب الاهتمام، لا ما نبقاش نلقن فيه. ينبغي ان يكون فاعلا في بناء الدرس. مش زمان ديال كاين تيجي الاستاذ تيعرف في المعرفه والتلميذ تيكتب وكذا ولا يمشي يحفظ وتيجي يجاوب. لا، الان ينبغي ان نجعل هذا المتعلم في قلب الاهتمام. منح الافراد فرصه اكتساب القيم والمهارات التي تؤهلهم للاندماج في الحياه العلميه. اكتساب القيم والمهارات، مشينا ايضا لمستوى اخر. تزويد المجتمع بالكفاءات والعلماء ووتر التدبير. يعني في المستقبل هادشي راه في 2000 ياك، الان راه الميثاق بدا تيعطي الاكل ديالو. الهدف والغايه نتاع هذا النظام ديال التربيه والتكوين هو انه يعطينا الكفاءات في المجتمع، الناس عندهم كفاءه، ويعطينا العلماء ويعطينا اطر التدبير. هذا غايه. ممكن نتوما تقولوا لي وهذا سؤال مشروع وحتى انا تنطرحوا تقولوا نظام التعليم في المغرب فاشل والى غير ذلك، ولكن راه تلقاو في المقابل تعطينا كفاءات وتعطينا اطر اللي هي معروفه على المستوى العالمي. اعتماد نهج تربوي نشيط يجاوز التلقي السلبي والعمل الفردي الى اعتماد التعلم الذاتي والقدره على الحوار والمشاركه في اجتهاد الجماعي. اذا غيكون عندنا شوف نهج تربوي، نهج ديال نشتغلوا بواحد النهج يجاوز التلقي السلبي. يعني ان المتعلم ما يبقاش واحد هي قاعد وياخذ المعرفه من الاستاذ ويكون سلبيا لا يشارك في بناء التعلمات. لا خصنا ننتقلوا ان المتعلم يجب ان يكون فاعلا ليس متلقي سلبي، بل هو يشارك في بناء التعلمات. وايضا واحد المساله ما بقاش ذاك العمل الفردي فقط، تصبح ايضا الاهتمام بالعمل
الجماعي، لان في النهايه هذاك المتعلم انت اللي تتربي فيه في القسم، تتعلمه في القسم، ما غاديش يعيش بوحده في المجتمع، ما غاديش يعيش بوحده في المجتمع. راه هو كائن اجتماعي بطبعه كيف تنقولوا حنا بالدارجه يعني. لذلك راه في القسم راه خصو يقوم باعمال جماعيه داخل القسم، داخل القسم. علاش؟ لانك انت تتهيئ انه ينخرط في المجتمع، ما يبقاش انطوائي خدام بوحده في اطار واحد الانانيه مفرطه، لا تنديرو في اطار عمل جماعي باش يعطينا واحد المواطن اللي تيشارك في المجتمع وتتهموا قضايا تاع المجتمع. لاحظتوا هذه الاهداف كي دايره تاع نظام التربيه في المغرب. ايضا تلقاو واحد الخطاب ملكي تاع محمد السادس نصره الله، ايضا تيتكلم لنا على الغايات نتاع هذا النظام. تيقول ان غايتنا هي تكوين مواطن صالح قادر على اكتساب المعارف والمهارات متشبع في نفس الوقت بهويته. لاحظوا، اذا المواطن صالح عنده القدره انه يكتسب المعارف والمهارات، متشبع في نفس الوقت بهويته. انت تعرف هذه المساله نتاع الهويه راه مهمه بزاف، لان تجعله فخورا بانتمائه، مهمه جدا. الا لاحظتوا دابا المغاربه لما مشيتوا في العالم كله معتزين بمغربيتهم وبانتمائهم لهذا الوطن، مدركا لحقوقه وواجباته، عارفا بالشأن المحلي والتزاماته الوطنية وبما ينبغي له نحو نفسه وأسرته ومجتمعه، مستعدا لخدمة بلده أيضا بصدق وإخلاص وتفان وتضحية. وهذا الشيء تلبسوه احنا في المجتمع، وفي اعتماد على الذات وإقدام على المبادرة الشخصية بثقة وشجاعة وإيمان وتفاؤل. إذا إلا لاحظتوا هذا الميثاق الوطني للتربية والتعليم تعطينا المرتكزات الأساسية وتعطينا أيضا الغايات. هذا الشيء ينبغي أن نستحضره ونحن نخطط للدرس خاصة، وأن مدى التاريخ في المغرب وفي العالم كله في الحقيقة هي حاملة للقيم. مادة خطيرة جدا، لأنها ماشي كأي مادة غير تدوز المعارف، لا، هي حاملة للقيم، حاملة مجموعة من الأمور. لذلك الله يرضى عليكم أستاذ مادة الاجتماعيات خاصة أستاذ التاريخ، ضروري أن هذه المرجعيات يتمكن منهم، لأن هذه المادة راه خطيرة بزاف، راه التاريخ راه ماشي اللعب.